أسعد الله مساءكم مشاهدينا بكل خير، طابت أوقاتكم وأهلا بكم إلى نقاش على المباشر يأتيكم عبر الإخبارية الأولى في الجزائر وفي عدد جديد. بريغابالين، ريفوتريل، ليريكا، ليكزوميل وسوبيتكس كلها أدوية أو أسماء لأدوية تستعمل لعلاج أمراض الأعصاب، أمراض السرطان وأمراض أخرى. تم حجز أكثر من 55 ألف قرص مهلوس من طرف الجمارك فقط منذ بداية هذه السنة وحتى الفاتح من شهر نوفمبر عبر مختلف المنافذ الحدودية. أما العمليات التي نفذتها قوات الدرك الوطني وقوات الجيش الوطني الشعبي ومصالح الشرطة عبر الوطن فلا تكاد تعد ولا تحصى. لا يكاد يمر يوم حتى تقوم كل المصالح الأمنية بحجز كميات كبيرة من الحبوب والأقراص المهلوسة والمؤثرات العقلية. تعج المحاكم يوميا بآلاف القضايا لمتناولي وحائزي ومستهلكي هذه الأقراص المهلوسة. المهم أو الأهم في كل هذا أن أغلبهم أو 99% منهم شباب وحتى منهم القصر يتناولون هذه الأقراص، يتناولون هذه الحبوب، يتناولونها بشكل يومي وبشكل دوري حتى أصبحت عادة وأصبحوا مدمنين عليها. يتناولونها ويقومون بأفعال إجرامية في الشوارع وفي الطرقات وفي المنازل بسبب غياب الرقابة، بسبب غياب آليات للتحكم في مثل هذه الأدوية عبر مختلف الصيدليات وحتى بالنسبة لبعض الأطباء. مشاهدينا، ما هي أخطر هذه الأدوية وفيما تتمثل خطورتها؟ أين الخلل في مراقبة استهلاك هذه الحبوب أو الأدوية الموجهة للمرضى؟ هل هناك تواطؤ من طرف بعض الأطباء؟ هل هناك تواطؤ من طرف بعض الصيادلة؟ هل هناك سلسلة لبيع هذه الأقراص لم يتم التحكم فيها لحد اليوم؟ ما مصدر هذه الكميات الهائلة من الأقراص المهلوسة التي تدخل عبر الحدود؟ ما مصدر هذه الكميات الهائلة من الحبوب المهلوسة والمؤثرات العقلية التي تباع في السوق السوداء وتباع للقصر وللشباب وللمراهقين؟ إلى أين نحن ذاهبون اليوم في الجزائر بعد هذه الصور التي تشاهدونها أمامكم؟ عندما يصبح الشاب أو المراهق يسير في الشارع كأنه مجنون وهو متناول حبة زرقاء أو حبة حمراء أو حبة خضراء، تختلف الألوان لكن الهدف واحد: شباب بدون عقل، مراهقون بدون وعي، يفعلون كل شيء بعد تناولهم هذه الحبوب. مشاهدينا، في هذا العدد سنحاول أن نركز هذا الموضوع من صميم الواقع ومن قلب المجتمع. الحبوب المهلوسة والمؤثرات العقلية وماذا تفعل بالشباب الجزائري اليوم. وأسعد بأن يكون ضيفي البروفيسور مجيد تابتي، رئيس مصلحة الأمراض العقلية بمستشفى الشراقة. مساء الخير، أهلا وسهلا بك. مساء الخير. مشاهدينا، قبل أن أبدأ النقاش في هذا الموضوع الحساس ننتقل مباشرة لنرفع على مسامع حضراتكم أذان صلاة العشاء حسب توقيت الجزائر العاصمة وضواحيها، ثم نبدأ مباشرة النقاش، فابقوا معنا. تقبل الله صلاة الجميع بمزيد من الأجر والمغفرة والثواب. مشاهدينا، نفتح النقاش في هذا الموضوع مع ضيفي الذي أرحب به مجددا، بروفيسور مجيد تابتي، أهلا وسهلا بك. بداية، تختلف التسميات، يعني ربما اليوم أنا في مجتمع فيه تسميات حقيقية لأدوية تستعمل لأمراض متنوعة، وفي تسميات أطلقها مدمنو هذه الحبوب. هل ممكن كمدخل أن تعطينا أخطر هذه الأدوية وفيما تستعمل وما هي الأمراض التي تستعمل فيها، ثم يستعملها آخرون كمخدرات؟ شكرا على الدعوة. العفو. واختياركم لهذا السوجي يعني راهو حساس. كل أدوية يعني اللي نعالجوا بها في الأمراض العقلية ولا خرجت من نطاق تاع العلاج راهي تدي إلى أضرار أخرى. حنا كأطباء يعني عندنا سكون أبيل دي ميديكامون دي بسيكوتروب نمدوهم ونعرفوا، قرينا على هذاك الشيء. يعني كي نمدوا المريض اللي عنده أمراض العقلية على بالنا كيفاش نمدوها، وقتاش يشربها، لا دوز تاعو، وقتاش يبداها. ولكن هذه لي بسيكوتروب ولا خرجوا من نطاق دو لا بريسكريبسيون راهم يولوا حاجه واحده اخرى. ومالوريزمون انت باغ تقول المريض شرب حبه في النهار، ما ديباسيش حبه وعلى سمانه حبس باغ اكزومبل، تلقى يشرب 3 حبات. دونك يوغا دي زيفي سيكوندير، يوغا ان سور دوزاج في لو ميديكامون. دونك لي ميديكامون هذوما يولوا يديروا اضرار اخرى.
والاعراض تبان. سي بور سا لي هذوما المدمنين اللي يستعملوا الاخر عندهم تسميات، كيقول لك مدام كوراج، كيقول لك 615. حنا ديجا اطباء ما نعرفوش بهذه الاسماء، حنا عندنا لا دينوميناسيون كوميرسيال انترناسيونال اخر نعرفوا الادويه، هما عطاو لهم تسميه واحده اخرى. يعني كيقول لك نشرب الزرقاء، نشرب الحمراء، تسميه مخصوصه لهاد المدمنين. دونك لي ميديكامون اللي نمدوهم حنا نمدوهم بالمراقبه، نمدوهم بوصفه طبيه ويا روجيستر، ما يخرجوش هكذايا. والطبيب ماشي هو اللي يمد الدواء، يمد وصفه طبيه، وتروح عند الفارماسيان ولا لي زوفيسين بوبليك ولا لا فارماسي تاع المستشفى، وكي يمدوا له دواء يمدوا له بالحبه. دونك هاد لي ميديكامون ولا يوتيليزاهم المريض ليه باش يعالج. بايزون نقول لك بايزون نمدوا ليكزوميل، نمدوا لي زونكسيوليتيك واحد مقلق، يعني ابسط دواء نقولوا لواحد يجوز اون بيريود ماشي مليحه، نعطوا له دي زونكسيوليتيك باسكو ما يرقدش، نقولوا له شرب نص حبه في النهار، ولا شرب بلوس راح دير له اضرار واحده اخرى، يعني تصبح مؤثر عقلي. بيان سور. وهادو المدمنين دونك يستعملوا هاد لي ميديكامون ويديروا فيها ان سور دوزاج بور افوار لي زيفي سيكوندير تاع لو ميديكامون. وبيان سور يعني معروفه كل دواء، يعني يا لو كان باراسيتامول تشرب 4 حبات راه يضرك في لو فوا، وخليك يعني لي ميديكامون اللي عندهم الميتابوليزم ديالهم ولاكسيون ديالهم سور لو سيرفو. دونك سا دوفيان. هذه الادويه تصنع في الجزائر ام تستورد من الخارج؟ يعني كاين تصنع في الجزائر، كاين اللي تصنع في الجزائر، يعني ادويه تصنع في الجزائر وطنيه. طيب هي ادويه لامراض اعصاب، لما نتكلموا على مثلا بريغابالين، ريفوتريل، ليريكا، هذه ادويه لاي امراض؟ بريغابالين لاي مرض؟ Brigabalin est utilisé par exemple par les neurologues. أعصاب. Par exemple le Rivotril. Le Rivotril معروف يعني il est utilisé بزاف par les مدمنين. C'est un épileptique. C'est un anti-épileptique. يعني يستعمل في النورولوجي ولا في البسيكاتري وباش الناس اللي عندهم الصرع. علاج للصرع. دونك العلاج تاعو direct c'est pour l'épilepsie. بصح هو il est utilisé pour autre chose. Même الأطفال ندير لهم ريفوتريل كي عندهم par exemple des crises d'épilepsie، نعطوا لهم du Valium، mais il faut pas qu'il soit utilisé en dehors des indications تاع le médicament. كل دواء qui est utilisé en dehors du cadre تاع les indications principales تمات ولا حاجه. ليريكا ايضا، ليريكا سي لا ميم شوز. ولات ليريكا دوك الاطباء يولاو ما يكتبوش، يقول لك انا لو كان نكتب ليريكا يقدر يولي يسخا يوتيليزي بور اوتر شوز، نولي انايا في مشاكل. هذا مشكل الان، مشكل جوهري هذا. عندما يكون هناك دواء هو ليس مؤثر عقلي، ولكن عند استعماله بكثره يصبح مؤثر عقلي. هنا الاشكال وين راه؟ هل الاشكال راه في القانون ليس مصنف ام ماذا؟ لانه ليريكا مثال حي، ليريكا هي دواء ليس للاعصاب او ليس للعقل، تأكل منه حبة يعني أو حبتين، ولكن عندما تأكل منه كمية تصبح في وضع آخر. هنا وراها الثغرة. كل حاجة اللي تخرج من نطاق تاع الطبيب، تخرج من الوصفة الطبية، تولي حاجة واحدة أخرى. أي حاجة، نعم بالضبط، هذا معروف. ما لازمش تخرج من هذاك النطاق. عندك ليريكا ولا عندك ريفوتريل اللي بريسكري باغ ان ميدسان، الطبيب حر في لا بريسكريبسيون تاعو، ولكن الاستعمال تاع هذيك الوصفه الطبيه هنا اللي تولي خطر. هادو المدمنين اللي رانا نشوفوا فيهم في لي بسيكوتروب اللي شفناهم في اسمو دوك يفو با اكوزي بيرسون، ولكن سورمون كاين اون كومبليسيتي، كاين ريزو منين يخرجوا هاد الادويه. بالضبط، هذا السؤال مطروح. اليوم انا عندي ادويه تعطى بوصفه بحذر شديد من اجل المرضى، نعم، من اجل المرضى مصابين بامراض خطيره، ثم أجد أن هناك نسبة تعاطي قوية في المجتمع. هذا السؤال مطروح. هذا الدواء هل هناك من يخرجه من الصيدليات؟ هل هناك من يخرجه من المخابر؟ هل هناك من يخرجه من المصانع؟ هل هناك شبكات موجودة؟ القانون يعني على مدار الأيام نسمع بإطاحة بشبكات منظمة للترويج، لكن الأمر كله يبدأ من الطبيب، أليس كذلك يا دكتور؟ الطبيب يصف، عنده ستيلو وعنده وصفة، يكتب وتخرج من النطاق تاعو. الطبيب ما يخرجش دواء،
ما عندوش دي بواط عنده ولا يسر بهم. دونك تبدا من لا فارماسي، في لي فارماسي ولا في لو ترونزيت ولا اون تو لي كا ما يخرجوش هاد الادويه، ما يخرجوش هكذا باسكو كاين اون كومبليسيتي، سيغمون كاين اون كومبليسيتي باش يخرجوا بهم. انتم تمارسون المهنه بناء على التجربه، وقعتم ضحيه تحايل، وقعتم ضحيه تواطؤ من اجل اخراج ادويه مثلا؟ انا نقدر نحكي لك يعني حكايه صارت لي. كنت طبيب مقيم، يعني تشوف عندهم الذكاء، واحد الذكاء يعني عجب كما نقولوا احنا. يعني عندي واحد مريض نتبع فيه مكفوف ما يشوفش، عنده مرض عقلي. جابوا ان جون قال لي بابا كي تمد له الوصفه هذيك يروح يسربي دواء يديها له. اوروزمون كيما نقولوا حنايا عندنا خبره وين نشوفوا باللي باسكو نحسوا بهم، نعرفوا كيفاش يغاو ولا يزربوا ايتو. حبسناه بلي زاجون دو سيكوريتي. قال لاجون دو سيكوريتي حبس هذاك ما تعطيلوش دواء، وهذاك اللي جاب المكفوف هرب. يعني عندهم واحد الذكاء مالوروزمون ما يستعملوش في حاجه مليحه، يستعملوه باش يجيبوا هاد الادويه. دونك هما كي يحبوا هذاك الدواء يجيبوه. طيب هناك مرضى يبيعون الدواء؟ ممكن ما نقدرش يعني ناكوزي، ولكن شفنا بلي في بعض الحالات وين الحاله يعني كما اون ديراج لا سيتواسيون سوسيال تاعهم ماهيش مليحه، ممكن يقدر يبيع الاوديه باش يشريها وباش يعيش بها. ممكن تقدر تسرق يعني. لماذا نقولوا احنا الاطباء نقولوا للمالات تاعنا هذه، ولا الاب اللي يجيب المريض ولا الام يعني العائله تاعو، هاد الدواء خلوه عندكم، لازم يتخزن في خزانه ولازم سيكوريتي توتال. وانتم اللي تنديروا الدواء. دكتور احنا العائلات ليس كلها الاب والام مسيطر، احيانا يكون الشاب هو الذي يبحث عن هذا الدواء في الاسواق وعند الصيدليين. اليوم في كثير من الصيادله ليس تجد انهم يوظفون باع لديهم، ليس صيدلي متحصل على شهاده صيدله. في كثير من الصيدليين يوظف لك اشخاص يعني بائعين، عنده تكوين بسيط في الادويه او يتعلم بناء الممارسه ويخدم. يعني الطبيب نعرفه بلي طبيب محلف، يعني هذا معروف. الاشكال الان تراه بين الصيادله وبين المصانع او المخابر، الاشكال راهو هنا تكون لانه الدواء من الصيدليه الى المخبر او الى المصنع. تكون اون كومبليسيتي ملي يخرج لو ميديكامون من لوزين حتى لي سونتر دو ديستريبيسيون في لي فارماسي، تكون اون كومبليسيتي. لو كان ما كاينش اون كومبليسيتي كيفاش تخرج دي كارتون دو ميديكامون كوم سا؟ لازم تكون ان كونترول. il faut qu'il y ait un contrôle partout, même au niveau des pharmacies. لازم يكون un registre، لازم يكون un contrôle très sévère par rapport à ces médicaments. واش تقترح في هذا الموضوع دكتور في الرقابه؟ احنا ما نقدروش نعسوا كل صيدلي في الجزائر، وما نقدروش نعسوا كل مريض في الجزائر، هذا اشكال ايضا. لازم تكون مراقبه، هذا ماهوش دور تاع الطبيب. احنا كونترول ا بارتير دو مومون تخرج الوصفه الطبيه من المستشفى، ولكن في او نيفو دي سونتر دو ديستريبيسيون ولا دي فارماسي ولا او نيفو دي زوزين لازم حبه، لازم يفو كونترولي بالحبه، لازم بالحبه، حبه ما تخرج. سي ان كونترول كي ديفيسيل، كي اكستريمون ديفيسيل. دونك الان بالادوات الرقابيه الموجوده الان مستحيل نضبط الامر. يعني الان فيه تراه كاين حريه في شراء هذا الدواء او ماذا؟ لا ما فيش حريه الان بوصفه الى الصيدلي. الصيدلي كيشوف لوردونونس، حنا رانا نشوفوهم يعني كل حال بواطه يعطي له بواطه. حنا باسكو نكتبوا يعني كونتيتي سوفيزونت للشهر يحسب له بالحبه، حنا نكتبوا يعني نص حبه في نهار يحسب له نص حبه في 15 يوم، يعطي له على حساب واش عطى له طبيب. يعني بارابور لا فارماسي وطبيب جو نو بونس با كي. طيب كيف نفسر هذه المشاهد اذا امكن مع الزملاء؟ هذه المشاهد كيفاش نفسروها بروفيسور مجيد؟ هذه المشاهد هذو منين راهم يجوا الان؟ هذه منين؟ هذا هو الاشكال اليوم في الجزائر، عندنا علامه استفهام كبيره. هذو الشبكات من اين يجيبوا الدواء؟ الان يا اما راهم يسرقوا فيه، يا اما راهم يشروا فيه، يا اما يصنعوا فيه. ما عندناش تفسير اخر يعني. وي. كيف تقيم الوضع انت اليوم في الجزائر كبروفيسور في الامراض العقليه؟ هل نحن في درجه الخطر ونحن يعني في الدرجه الحمراء،
ام رانا عاديين مقارنه بشعوب اخرى لا وبدول لا اخرى؟ يعني رانا في خطر. يعني كي نشوف انايا اطفال يعني في عمرهم 10 سنين و11 سنه راهم يتناولوا هذه المخدرات. جاتكم حالات وي عندنا حالات لاطفال. وي سورتو اصغر واحد جاك بروفيسور يتناول هذا الدواء 11 سنه 11 سنه يتناول الاقراص مهلوسه. كيف كانت حالته سي معك؟ ليكسبيريمونطاسيون. على بالك يدخل في لا بيريود تاع المراهقه، ولا بيريود تاع المراهقه راهي ان بو ديفيسيل. والمراهق اللي ما عندوش نولوا الحاله الاجتماعيه باسكو سي امبورطون دون لي كارتيي بوبولير، وين تلقى الطفل يعني ديجا متشرد ابارتير دو 7 8 عايش برا اي تو، و ابارتير دو 10 11 ويعطوها له بطل. ستادير كو يعطوها له بطل باسكو الفخ وراهي في لا دروغ في هي فخه، تعرف كيف تدخل بصح ما تعرفش كيفاش تخرج. دونك يبداوه بالحبه يسييها يلقى روحه بيان خلوي. عباك عندهم واحد العبارات يقول لك ندير الزوج في راسي، ندير مقنين، نحس روحي خلوي. عندهم واحد العبارات يعني. والمراهق في عمره 11 12 سنه ما يعرف والو. هذا تلميذ مازالو صغير. الاوساط المدرسيه فيها اشكال في القضيه هذه. وي في حالات في حالات وين يجونا وين تلاميذ يعني سي بور سا اللي رانا في خطر. يعني نقول رانا في خطر كي تشوف يعني اطفال نورمالمون بلاصتهم راهي في المسيد وراهم في الدار مازالهم صغار 11 12 سنه إلي اكسبيريمونت، وكي يلحق 14 15 سنه يعني خلاص كما نقولوا عنده ليكسبيريونس، يصبح مدمن عليها. مدمن. طيب بروفيسور، نشوفوا انه يوميا في المحاكم في آلاف القضايا مثل هذه، هي حيازه واستهلاك الاقراص والمؤثرات العقليه، حتى الترويج يعني فيها عقوبات مشدده، فيها ردع، فيه جانب قانوني او جانب امني قوي. الدليل هو الحجز اليومي لهذه المؤثرات، الاطاحه بشبكات، والاحكام القضائيه التي تصدر في حق هؤلاء. لكن في نهايه المطاف الادمان لم يتوقف، الحيازه لم تتوقف، والاستهلاك لم يتوقف. هنا علامه استفهام: هل مراكز الادمان في الجزائر لا تعمل عملها، ام انها غير كافيه، ام ان مؤسسات اعاده التربيه لا تعالج الادمان داخل السجون؟ اعطيني رايك. الخدمه اللي راهي تندار او نيفو دي سيرفيس دو لاديكسيون، اليوم نقولها لك عندنا حوالي 54 سونتر اللي سيزا يعني يعالجوا، والاطباء الحمد لله موفرين، الامكانيات متوفره. ولكن الدور هو لازم يكون دور وقائي، والوقايه تبدا في المنزل. يعني يفو ايدونتيفي الناس من كيما واحد باغ اكزومبل يتكيف الدخان، لا سيجاريت سي اون دروغ، سي لا ميم شوز. لازم لا بريفونسيون تبدا في المنزل، سيتادير كو التوعيه والتحسيس لازم ندخلوا لهم للدار، باسكو اون فوا دخل في اسمو يلحقوا لينا حنايا او نيفو دي زوبيتو، ما نقولكش يعني سي ترو تار، فيه امل توجور، حنا نسيو نعالجو. ولكن اون فوا دخل فيها عنده 15 سنه 20 سنه هو يتكيف فيها، سي ديفيسيل. وباش مالغري العلاج تاعنا، باسكو نقولها ونزيد نقولها، باسكو لي ميدسان تاعنا وكل طاقم شبه الطبي ام يديروا بعمل جبار. دونك لو بروبليم ما راهوش في لا بريزون شارج، راهو في الناس قبل ما تبدا الاستهلاك. احنا ولا حبينا نحبسوا هذا لو فليو، لازم التحسيس والتوعيه يبدا ابارتير دو 5 6 ans. لازم لي زيكول المسيد لازم توعيات، يفو سونسيبيليزي هاد لي جون، باسكو اون فوا دخل فيها ما نقولكش ما نعالجوش، ولكن سي ديفيسيل. لازم طاقم طبي يعني محترف، لازم والرغبه تاع الانسان، باسكو البروبليم تاع الناس اللي تناول كما قلت لكم قبل يدخل بصح ما يعرفش كيفاش يخرج، بصح اون فوا يتناولها يبداو الاعراض، اعراض جسديه. ما هي الاعراض؟ اهم الاعراض يعني ممكن الاولياء ما يعرفوش هذا الشيء. الاعراض كثيره جسديه، السكته القلبيه، كاين الناس اللي تناول هذه المخدرات لي بسيكوتروب دائما الله اري كاردياك باغ اكزومبل. في حالات عندكم توفي بسبب الاستهلاك الكبير. كاين باغ اكزومبل لو سوبوتكس لي جون كي سانجيك حقن، سي دي مالادي ترانسميسيبل يقدر يحكم فيها السيدا، باسكو لي سيرينغ ما يبدلوهمش باغ اكزومبل، يحكموا فيها ليباتيت فيرال، يحكموا دي مالادي انفكسيوز. و سور لو بلون مونتال يقدر يدير فيها اون بوفي ديليرونت، يقدر يدير فيها سكيزوفريني، كما نقولوا احنا في العباره يدير فيها هبله. وحقيقه عندنا في الامراض العقليه، في المستشفى تاع الامراض العقليه
دخلوا مستشفى ولينا نعالجوا فيهم اكوز دو لا دروغ. يعني شوف يعني الامباكت كان لاباس عليه، كان صحيح لاباس عليه الحمد لله. كان يتكيف فيها ان جور يل في اون بوفي ديليرونت، يجي يقول لك راني نشوف خيالات، راني نسمع اصوات، دونك دخل في لا بسيكاتري كيما نقولوا حنايا. هما عندهم عبارات يقول لك دخل زنقه الهبال. دونك الجانب الوقائي الطبي هو الاحسن. دونك باسكو صح الخدمه يعني لا بوليس ولا جندرموري يعني الامن راهم يخدموا صح، راهم يحكموا دي كونتيتي، راهم يحكموا ناس، بصح الوقايه هي الاحسن. سيتادير كو تكون توعيات، ما لازم التوعيات تكون كما نقولوا حنايا طول العام، ماشي غير ماشي فقط في اليوم العالمي اليوم العالمي للمخدرات. كل يوم لازم تكون توعيه، وهذا سي لو رول تاع لي ميدسان تاع ونولي الحاجه اهم العائله. سي لا شوز لا بلوز امبورطونت. حنا عندنا في لي كونسلطاسيون كيجونا كي تبدا تسقسي مدام ولا مسيو وليدك، تقول لك كيفاش تخلي وليدك يدخل على 12 تاع الليل، وراهي لو رول تاع الام والاب اللي ما تفيريفيش وليدها كي ترمي لو لانج ديالو في لا ماشين لافي، وراه لو رول تاع المؤسسه يعني لي زيكول كي يدخل لو اسمه المسيد يروح يقرا، تشوف واحد نتايا عينيه مبلقين كما نقولوا، حالته حاله باين، لازم يكون كونترول. سادير كو دور فينالمون لو رول باش نحاربوا هذا لو فينومين، باسكو سي ان فينومين سوسيال. دور يكون الاولياء، الاطباء، لي زيكول، ماهوش دور تاع طبيب وحده. طبيب وحده ما يقدر يدير والو. صحيح. طيب واش تقدر دير هذه اعلاميين وسي، باسكو انتم عندكم دور كبير وسي. هذه الحبوب والاقراص واش تقدر دير في الانسان؟ يدير له هيجان. الانسان اللي يتناول هذا باريزون عندنا السوبيتكس. لو سوبيتكس معروف، سوبيتكس حنا نمدوه سي ان تريتمون دو سوبستيتيوشن، يعني نمدوه للناس اللي عندهم ادمان. حنا في الجزائر ما عندناش، ولكن يجيبوه من الخارج. حنا شفنا الناس باغ اكزومبل راهم يعالجوا في الخارج اترافير لا ميتادون لو سوبيتكس، يجيبوه باسكو عندهم السوبيتكس ما يتمدش هكذا، يعني لازم له ان كونترول اون فيش. هو من اخطر الادويه، بصح هو علاج للادمان. ولكن كيت يقول لك باغ اكزومبل حبه تاع سوبيتكس انت تشرب 10، راه يولي ماشي يولي قنبله. دونك الاستعمال كما قلت لك، الاستعمال تاعو يخرج من نطاق الوصفه الطبيه، تولي حاجه اخرى. انتم يعني ربما تمارسون الخبره العقليه على المجرمين، اليس كذلك دكتور؟ وي درنا خبرات يعني بالتعاون مع الجهات القضائيه. نعم. كثير من المجرمين يكونوا في حالات لا واعيه، يكونوا متناولين الحبوب مهلوسه. درنا خبرات وين صرا فيها يعني كما نقولوا دي كريم. كاين ناس اللي لحقوا لدرجه باسكو المشكل تاع المدمن كي تخصوا هذيك الاخر الماده يولي دون ان ايتا دو سيفراج، يولي دون ان ايتا ما تعقلوش، يولي يترعد، يولي يعرق، يولي لازم له هذيك لا دوز تاعو لازم يشربها. وفي هذاك لو مومون اللي يولي خطير وخطير جدا، سيتادير يقتل. شفناهم يعني في ليزيكسبرتيز الناس قتلوا اولياء تاعهم. علاش؟ باسكو دومونداو لهم دراهم، باسكو كي يولي في اسمه لازم يشريها. لو سول موين باش يشريها سوا يروح يسرق، سوا يدوموندي لوالديه، وفي هذاك لو مومون والديه ما يعطولوش يقدر يتعدى عليهم، وصارت فيها جرائم وانتم درتوا الخبره عليها. طيب نعطيك كلمه اخيره دكتور. اليوم احنا الحل انت وين تشوفه بالضبط الحل المستعجل؟ هل الحل المستعجل هو في تغيير آلية مراقبة هذه الأدوية، منع هذه الأدوية من البيع في الصيدليات وتركها فقط في الصيدليات المستشفيات؟ يعني كأمثلة فقط، أنت وش تشوف الحل المستعجل؟ يعني المراقبة الصارمة والوقاية والتحسيس، هذه من الحوايج اللي يقدروا يعني يخرجوا منها الشبان تاعنا، باسكو ضحية وسيا والقانون وسي يعني مد يعني اون شونس لهاد المدمنين. كاين مدمنين اللي يعني درنا لهم خبرات ولقينا بليك يتناولوا هذه المخدرات، عطينا لهم يعني لا لوا 04 عطينا لهم اون شونس يروحوا يداويو، ستادير يدخل المستشفى وكما نقولوا يسرا با بورسويفي، ستادير جنائيا، ستادير كو عطينا لهم القانون الجزائري عطى كاع لي شونس. ولكن المستشفى فيها اجراء قضائي، لازم نفوتوا على وكيل الجمهوريه.
الكثير من العائلات أو الشباب يتجنب، يخافوا. بصح نعطوا له اون شونس، نعطوا له اون شونس يدخل السبيطار. كاين مراكز الحمد لله، كاين في بليده، كاين في تيزي وزو، كاين في وهران، نعطوا لهم اون شونس يدخل السبيطار. وكاين والحمد لله كاين ناس خرجوا، حنا شفنا الناس خرجوا من هذه الآفة بلا فولونتي، بلا فولونتي، لا فولونتي تاعو ولا فولونتي تاع الاولياء تاعو. وكاين يعني الناس اللي او كونترير لازم الناس انتم كاعلاميين لازم تجيبوا هاد الناس اللي دخلوا في هاد الفخه وعاودوا خرجوا، راهم يعاونوا بزاف المدمنين. وكاين ثاني لو ريزو اسوسياتيف كي تري تري امبورطون، يعني لو ريزو اسوسياتيف يقدر باسكو راهو داخل المجتمع. حنا لو بوت تاعنا الوقايه، اش نقول الوقايه، لازم ندخلوا للديور، لازم تدخل، لازم التحسيس، باسكو الناس ما تعرفش. صحيح. كاين ناس ما يعرفوش لي كونسيكونس تاع الادمان، حتى وين يقول لك انا ما عرفتش وليدي، حتى النهار وين جاني في حاله هيجان ما على بالهمش. باسكو دير كونفيونس في وليدك، يعني ما تقدرش ما ديرش كونفيونس، راهو يقرا، راهو يروح للمسجد، بصح لو كان ما تكونتروليش. والحوار ثاني لا كومونيكاسيون، لازم تتحاور مع وليدك كي تخلي وليدك ولا بنتك، باسكو سا توش اوسي لي في، يعني البنات ما نقولوش غير لي غارسون. اليوم عندنا حالات كثيره تاع البنات، انت تخلي بنتك تدخل على 12 تاع الليل وما تحاسبهاش وين كنتي، ولا الطفل وين كنت. لازم دونك الرقابه العائليه، لا بون اوتوريتي، يعني ما راكش تحاسب في وليدك واش دار، بصح تفيريفي بلي وليدك يدخل على 12 تاع الليل وما على بالش واش شرب، غير المعقول هذا الشيء. دونك الوقايه والمراقبه. نسال الله اللطف والسلامه. دكتور مجيد تابتي، نشكرك جزيل الشكر على حضورك معنا اليوم في نقاش على المباشر. بارك الله فيك. اتمنى لكم التوفيق. مشاهدينا، الى هنا نطوي اوراقنا في نقاش على المباشر لعدد اليوم الخميس. نشكر لكم حسن الاصغاء والمتابعه. نهايه اسبوع طيبه لكل المشاهدين الكرام، والسلام عليكم.